أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي يرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف. النساء 24. لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها. النساء 20. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف. النساء 23. أحل لكم الطيبات والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محسنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان. المائدہ 6. ولا تقتلوا أنفسكم. النساء 30. ولا تقتلوا أولادكم. الانعام 152. لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. النور 28. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم. النور 29. وَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا. البقرہ 19. وَإِذَا حُيِّيتُمْ بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا. النساء 87. انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون. المائدہ 91. حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما احل لغیر اللہ بہ والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما زكيتم وما ذبح على النصب. المائدہ 4. يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات. المائدہ 5. وَإِذَا قِيلَ لَكُمْ تَفَسَّحُوا فِي الْمَجَالِسِ فَافْسَحُوا يَفْسَحِ اللَّهُ لَكُمْ وَإِذَا قِيلَ انشُزُوا فَانشُزُوا. المجادلہ 12. کلوا واشربوا ولا تسرفوا. الاعراف 32. وقولوا قولا سدیدا.
الاحزاب 71. وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ وَالرُّجْزَ فَاهْجُرْ. المدثر 5 و 6. وَاقْصِدْ فِي مَشْيِكَ وَاغْضُضْ مِنْ صَوْتِكَ. لقمان 20. تزودوا فإن خیر الزاد التقوی. البقرہ 198. وَإِن كُنتُمْ جُنُبًا فَاطَّهَّرُوا. المائدہ 7. وَفِي أَمْوَالِهِمْ حَقٌّ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ. الذاریات 20. وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَانكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَىٰ وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ. فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً. النساء 4. وَآتُوا النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلًا. النساء 5.